السلام عليكم ورحمة الله، تحية طيبة لجميع المتابعين الكرام. الدوري الماسي، هذا أول فيديو غندير. كنت باغي ندير الأسبوع الفارط فيديو على 5000 مشاركة غيرما، وفيديو على 800 متر مشاركة ماركو أروب بطل العالم، ولكن لم تسنح الظروف. فغادي نشوفوا ثاني محطة الدوري الماسي، ملتقى شونغاي، سباق 800 متر بمشاركة العداء المغربي عبد العاطي القص. هذا الملتقى كان يوم 27 افريل 2024. وان يوني عنده ال world lead، وكان دار واحد السباق مؤخرا record du monde ديال ال mile على الطريق، على حسب ما شفت واحد ال post. وان يوني هو عنده ال world lead حاليا. Well clear. Neither is here in Suzhou. So let's take you through who was second just behind Arop, pushed him right. كينيا مال كان جا الثاني بعد اروب في السباق ديال الاسبوع الفارط في ملتقى شيامين، واحد من احسن العدائين الكينيين. To the line. Likes to front run. Expect more of the same here from عبد العاطي القص واحد من احسن العدائين المغاربة في 800 متر، تيدير حاليا سباقات في المستوى العالي وعنده مستوى اللي consistant، تيجري في واحد ال chrono مزيان في هذا العام، في هاد السباقات الاخرين اللي دار. نتمنوا ليه التوفيق. Masalele, the young Botswana lane five. العداء الجزائري مولا سليمان المرشح رقم 1 للفوز، بطل افريقيا، سبق ليه ربح ملتقيات الدوري الماسي عده مرات، First appearance of the season. وكان قريب انه يتوج على المستوى العالمي بطولة العالم الاخيرة. Championships. Ethan Hussey from واحد غيرما واحد اخر. Girma them round. تاع الملتقى شونغاي في الصين، باغيين يحطموا ال record ديال ال meeting اللي هو 1:43.91. هناك أرنب سباق من أجل تحقيق رقم الملتقى. عبد العاطي القص مرتبة جد مريحة وجد جيدة، مرتبة ثانية. العداء الكيني كنياما مرتبة رابعة. الدورة الأولى 49-76، إيقاع جد سريع. كذلك العداء الجزائري مولى سليمان في مركز ثالث، وهو مركز جد جيد واستراتيجي. هنا خروج عبد العاطي القص المرتبة الأولى، صعود سليمان 600 متر 1:17.33، يعني تقدر دير في الرقم الأخير 1:45 1:44، صعيب أنك دير 1:43. هنا مولا سليمان في 300 متر الأخيرة فهو خدا الصدارة، نقدروا نقولوا أنه تزعم السباق، ما نقولوش غامر لأنه عداء اللي هو مجرب، ولكن قدر أنه يبقى في الصدارة ديالو. القوة ديال العداء الجزائري مولا سليمان هي في الأمتار الأخيرة، تقريبا في 100 متر الأخيرة أو 200 متر الأخيرة، فصعيب أنه يتفوق عليه كينيامال. غادي نلاحظوا l'accélération ديالو. عبد العاطي القص كان قريب يدير مركز ثالث، ولكن العدائين عاوتاني في واحد المستوى كبير بزاف اللي كيتنافسوا معاه. زيادة السرعة ديال مولا سليمان، كينيامال المركز الثاني، عبد العاطي القص المركز الثالث، 1:45، فوز كبير مولا سليمان، هنيئا لهذا البطل. مركز ثاني كينيامال، مركز رابع عبد العاطي القص. ولينا كنشوفوا في الدوري الماسي les résultats ديالو consistants وباقي تيخدم، نتمنوا ليه التوفيق. فمرتبه مشرفة بالنسبة لهذا العداء الذي يشتغل بجد. اذا العداء الجزائري مولا سليمان 1:44.55، دار ال season best ديالو، هذا اول سباق عنده في الموسم ودار هذا ال résultat هادي. فكينيامال 1:44.88 مركز ثاني، العداء الكيني كينيامال. مورفي الامريكي 1:45.18 season best، اول سباق بالنسبة ليه. عبد العاطي القص 1:45.35، فسبق ليه جرى رقم احسن من هذا الرقم في هذا الموسم. كنشكركم كثير على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.